الحمد لله الذي قال في القرآن المجيد: أطيعوا الله ورسوله. وأصلي وأسلم على النبي الأمي الذي قال عنه ربه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. إخواني البررة، رئيس الاحتفال الموقر وزملائي في الدروس، إني في لهف واشتياق شديد إلى أن نتحدث بين أيديكم حول موضوع سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في أسلوب جيد وعبارة مختصرة، فالرجاء منكم جميعا أن تستمعوا إلى خطبتي. إخواني في الله، إن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم ابتعثه الله القادر المقتدر إلى العالم بأسره لهدف أن ينجي الناس المغضوب عليهم والضالين من الطريق المستقيم، ويهديهم إلى دين الرحمة الدين الحنيف. والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم هو أفضل الرسل والأنبياء عليهم ألف ألف تحية وسلام. تولد نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة الواقعة بالحجاز في سنة 570 بعد المسيح، وكان والداه ينتسبان إلى بني هاشم من قبيلة قريش، وهي أفضل قبائل العرب في الموطن والمسكن، في المأكل والمشرب، في الرؤية والفكرة. ارتحل والده عبد الله بن عبد المطلب في ذمة الرحمن، والنبي صلى الله عليه وسلم كان في بطن أمه الحنون آمنة بنت وهب. وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 6 من عمره، انتقلت أمه أيضا إلى رحمة الله، فقام عبد المطلب بن هاشم جده بكفالة النبي صلى الله عليه وسلم. ولما بلغ 8 أعوام من سنه، انتقل جده عبد المطلب أيضا إلى رحمة الله، فكفله أم النبي الكريم أبو طالب. إن الرسول الأعظم اشتغل بالرعي والتجارة حينما كان شابا قويا، وعندما بلغ 25 سنة من عمره تزوج بامرأة شهيرة في التجارة والمال، السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وأرضاها الزن. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد ربه في غار حراء خارج مكة من كل عام شهرا كاملا. أنزل الله تعالى الوحي على قلب حبيبه في حراء وسنه 40 سنة كاملة، وكان ذلك في ليلة القدر التي خير من 1000 شهر، كما يقول الله جل ذكره وعلى شأنه في سورة القدر إيضاحا بهذا الأمر الجليل: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. بعد هذا الوحي الرباني من الله تعالى، بدأ النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أن يدعو قريشا إلى دين الحق دين الإسلام، واستمر في دعوته أكثر من 10 أعوام. ولكن حينما كثر أذى الفجار والكفار واشتد تعذيبهم، حجر النبي صلى الله عليه وسلم مع من نهى نحوه من الصحابة الكرام إلى أرض المدينة المقدسة، وكان هذا في سنة 622 ميلادية. هذه الحجرة صارت سببا وحيدا لانتشار الإسلام في شبه الجزيرة العربية وفي الربع المسكون كله، وانتقل الإسلام إلينا كابرا عن كابره. فهذه نعمة الإسلام التي وصلت إلينا فنشكرها ولا نكفر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.